السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الغاليين، نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم تا خير، نتوما وليداتكم اللي عزيز عليكم، ومبروك عواشركم، تدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو يا ربي الحبيب الرزق والتيسير، والله يحفظنا من كل شر يا ربي الحبيب. وعلى بسم الله على بركة الله، من بعد ما درنا معلقة كبيرة ديال الزبدة، معلقة كبيرة ديال الزيت، هنا جوج خيزويات، جوج بصيلات خضاريين، جوج بطاطات، جوج قريعات، كل حاجة منها جوج جوج. هنا خوتي درنا العطرية ديال الحوت. هنا الصوبة ديالنا كتجي يا سلام، كتجي غزالة تبارك الله. هنا درنا شوية المليحة، بعد ما كتخليوها كتقلى قد ما هي كتقلى وهي كتجي ممتازة وكتجي غزالة تبارك الله اللهم بارك. شوية ديال الابزار كتجي واعرة واعرة بزاف وكتجي غزالة خوتي مع البرد، يا سلام يا سلام يا سلام. وهنا قد ما كتشحروها قد ما مزيان، قد ما هي كتبقى فوق البوطه هكا كتشحر مزيان، عاد ديروا ليها الماء كتجي بنينه وكتجي روعه روعه بزاف، يا سلام كتجي هائلة يا خوتي العزاز. وهنا نقطعو شوية ديال القزبر ومعدنوس، بعد كتزيدوا ليها البرو حتى هو كيعطيها واحد اللمسة كتجي فيها بنينه حتى هو، يا سلام. هنا خوتي درنا شوية الربيع وغادي نزيدو واحد جوج برويات حتى هو كيجي رائع اخوتي في الصوبه، كيجي ممتاز يا سلام. la soupe كتجي غزاله. الطريقة هذه حنا قطعناهم هكا عشوائيين، هكا غنطحنوهم، هذاك علاش قطعناهم هكا طريفات. كاين اللي كيخليهم طراف كبار، كاين اللي كيصغرهم على حسب كل واحد. وهنا شوف اخوتي من بعد ما تقلات، قد ما كتقلى قد ما كتجي ممتازة وكتجي غزاله تبارك الله. هنا من بعد ما تقلات مزيان غادي نديرو ليها الماء سخون، ضروري الماء سخون هكا باش كتجي معكم السوب ديالكم ولا اي حاجة كديروها، ضروري كديروا لها الماء سخون باش كتجي زوينة. وكنشاركو معكم البساطة ديالنا اخوتي العزاز. وشكرا الناس اللي انضموا للقناة ديالي، الناس الجدد كنقول لكم مرحبا بكم الف مرحبا، والله يجازيكم بالخير، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. وهنا راه درنا طريف ديال الشعرية الصينية، بعد غادي نخويو عليها الماء سخون هكا ونخليوها واحد شوية، من بعد غادي نلوحوها ان شاء الله. وهنا يا خوتي راه كنطحنوا la soupe ديالنا من بعد ما طابت يا خوتي، كي كتجي غزاله تبارك الله، اللون ديالها يا سلام يا سلام يا سلام ما شاء الله. هكا كنطحنوها خوتي، كاين اللي ما عندوش ال mixeur هكا كيطحنها في سميتو في Moulinex ولا اي حاجة، يعني هذا كيجي زوين بحال هكا، يعني بلا ما تبقى ديري في Moulinex وعاد طحنيه وعاد رجعي، الطريقة هذه اسهل. شوفوا ليا اللون وشوفوا ليا ما شاء الله كي جات، يا سلام يا سلام يا سلام، جات هائلة ما شاء الله. وهنا من بعد ما طحناها شوفوا اخوتي كي جات غزاله، وغادي نرجعوها لفوق البوطه ديالنا، نزيدوا ليها شوية ديال الماء، ضروري كيكون الماء غليان باش غادي نضيفو فيها الشعرية ديالنا والكروفيت، حتى كيجي غزال تبارك الله اخوتي العزاز ما شاء الله. هذيك راه ديال الربيع، يعني هكا الربيع، وغادي نلوحو فيها 3 ديال الوريقات ديال سيدنا موسى، ومن بعد غادي نحيدوهم حتى هما كيطلقوا داك البنه ديالهم ما شاء الله. وهنايا ديالنا الشعرية ديالنا بعد ما صفيناها. شوفوا خوتي كي كتجي واحد ما شاء الله تبارك الله. وهنايا ديالنا كروفيت ديالنا كما كتشوفوا معنا، كتجي la soupe ديالنا غزاله تبارك الله. وفي هذا البرد ما شاء الله تبارك الله، واللي كتوحم تسمح لينا، مرحبا بها عندنا، ومرحبا بكم كاملين متابعيني غاليين. هنايا من بعد راه فاش طاب شوية حيدنا داك الوراق من بعد ما طلقوا حتى هما كيطلقوا واحد البنه وكيجيو هائلين ما شاء الله. شوف la soupe ديالنا كي جات تبارك الله، كنقول ليها ما شاء الله تبارك الله، غزاله تبارك الله. la soupe ديالنا يا سلام يا سلام يا سلام. هذه تجربوها اخوتي كتجي غزاله. دابا الشهر مبارك، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة. وهنايا راه كنوريكم الطبق الشكل النهائي، نتمنى من الله تخليو عليه التعليق. شكرا.